أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءوك وإذا جاءوك وإذا جاءوك وإذا جاءوك حيوك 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 بما لم يحيك يحييك يحيك يحييك به الله به الله ويقولون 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 في أنفسهم في أنفسهم في أنفسهم في أنفسهم لولا لولا يعذبنا الله يعذبنا الله يعذبنا الله يعذبنا الله يعذبنا الله يعذبنا الله بما نقول بما نقول بما نقول بما نقول حسبهم جهنم حسبهم جهنم حسبهم جهنم حسبهم جهنم يصلونها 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 فبئس المصير وبئس المصير فبئس المصير وبئس المصير يا أيها الذين يا أيها الذين يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا آمنوا إذا تناجيتم إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إليه تحشرون واتقوا الله الذي إليه تحشرون